السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنحضر واحد البسبوسه فاخره جدا بمكونات بسيطه وكتذوب في الفم، كتجي رائعه جدا بواحد الكريمه صراحه، وكتجي غزاله وزوينه. كنحتاجو في المقادير نصف كاس من الزيت نباتي، نصف كاس من الحليب بارد، نصف كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الكوك، وكاس ديال السميده الرقيقه ديال الحرشه، جوج بيضات، واحد الساشيت الفاني، و الساشي ديال خميره الحلويات او بيكن باودر 8 غرام. نبداو ان شاء الله باش نخلطوا المكونات. اول حاجه درنا دوك البيضات ديالنا، نديروا شويه الملح باش يتقاد لنا الذوق، واحد الساشيت الفاني، ونصف كاس ديال السنيده عفوا، ونخلطوا بواحد الخليط مزيان تذوب لنا ديك السنيده. كنضيفوا ليه الحليب، نخلطو، نضيفوا الزيت، ودابا غنبداو بالسميده، وكنضيفوا الكوك. ديك الخميره ديالنا نغربلوها، ونخلطوا المكونات الاخرين هكا. كتجي بنينه صراحه. ودابا ملي خلطنا مزيان المكونات كاملين، غندوزو باش نديروها في المول ديالها. كتلاحظوا معايا دهنت المقله الثقيله ديالي بشويه ديال الزبده، ورشيت عليها شويه ديال السميده اللي خدمت بها هاد البسبوسه او الحرشه ديالنا. يمكن لكم تستعملوا المقله الثقيله ديال المسمن، اولا تستعملوا شي مول زجاجي ولا مول عادي. انا كنفضل صراحه المقله الثقيله، وكنضيف هاد المكونات فيها بطريقه ونسرحوها بهذا الشكل. صافي، ونخليوها ترتاح واحد 15 دقيقه حتى كتشد في راسها مزيان، وندخلوها للفران اللي كنكونوا الفران مسخنينه قبل، وكنشعلوا لها من التحت، كطيب من التحت هو الاول عاده باش كنشعلها من الفوق. ودابا غادي ندوزو باش نحضروا الكريمه اللي غادي نضيفوها عليها. نخليوها ترتاح بما حطينا الكريمه، ودابا غندوزو نحضروا ديك الكريمه المرافقه للحرشه ديالنا اللي فيها كاس ونصف من الحليب، معلقه كبيره ديال النشا، معلقه كبيره ديال النشا، ومعلقه كبيره ديال السكر سنيده. وغنبداو اول حاجه غنضيفوا الحليب،
غنضيفوا ليه السكر سنيده ديالنا، نخلطو مزيان حتى كتذوب ديك السنيده. وغنضيفوا ليه النشا ديالنا. هي الكريمه كتجي رائعه مرافقه ليها، وكتعطيها واحد التعليكه وواحد كتذوب في الفم صراحه. نخلطو مزيان وغنديروها دابا على النار حتى تعقد لينا هاد الكريمه. ودابا ملي خليتها درت هذيك الحليب والنشا ديالنا حتى عقد ولا ليا كريمي، غادي نضيف ليه هاد جوج المكعبات ديال الفرماج ديال الكيري. الا ما كانش كيري يمكن لكم ديروه جبلي ولا اي جبن ديال الدهن. هذا من عندي كيري، غنضيفهم هنا وغنحرك. باش نسمو غنحتاج الماء ورد، معلقه كبيره ديال الماء ورد كيف كتشوفوا، معلقه كبيره ديال الماء زهر عفوا ولا ما ورد اللي متوفر عندكم. صافي دابا الكريمه ديالي واجده، غنخليها تبرد، نخليها جانبا تبرد، ومن بعد غادي نزين بها هذيك البسبوسه ديالنا وندخلوها للفران. وصافي دابا ملي بردت لنا الكريمه ديالنا تماما، شوفوا كيولي القوام ديالها. عندي هنا واحد الجبن حلواني اللي درته في الكاس باش تسهل عليا نعمرو. ندخل الكريمه ديالي بهذه الطريقه، ونخليوها تبرد باش تسهل علينا في الخدمه. نديروها خدمه بيضاء سهل علينا. كيف كتشوفوا نفرغ اللي بقى ليا. كي كتشوفوا وزعت ديك الكريمه ديالي على شكل طولي. يمكن لكم ديروا زعما ديروا كوش على كوش. صافي دابا غنديرها على شكل ديال في العرض بهذا الشكل كي كتشوفوا. كتشوفوا دابا يمكن لكم تزيدوا يبان لك فيها غير شويه بهذا الشكل هذا. شوفوا زيد هنا تغطى لينا كامله. وكتشوفوا دابا رسلنا الكريم ديالنا على هذا الشكل هذا. غندخلها دابا للفران طيب. غنشعل عليها من التحت اللي الفران ديجا سخون، وغنشعل عليها من التحت حتى طيب مزيان من التحت، عاد باش تشعل عليها من الفوق باش طيب. ونتلاقاو باش تشوفوا التقديم الشكل ديالها في الاخير كيفاش كتكون. دابا من بعد ما دخلنا البسبوسه ديالنا الفران طيب، غندوزو نحضروا القطر او ما يسمى بالشيره او السيرو باش غادي نسقيو البسبوسه ديالنا. كنحتاجو فيها كاس ديال السكر سنيده ونص كاس الماء وجوج ديال لي طرونش ديال الحامض والليمون. بالنسبه للحامض ضروري باش كينقص ديك من الحلاوه ديال السكر وما يخليش يتكتل ولا يقصح. اما بالنسبه الا بغينا نضاعفوا الكميه دائما كنديروا الماء وقل من السكر. دابا الا ضفنا جوج كيسان ديال السكر سنيده كنضيفوا كاس ديال الماء
وغاديين بحال هكاك. بالنسبه لي انا غنحتاج غير كاس ديال السكر سنيده، يس، وكاس الماء، وغنحركو حتى يدور، وغنضيف هاد الطرونج ديال الليمون غنضيفوه هنايا، وغادي نشعل عليه النار حتى يغلى. وانتما راه غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي يولي. كي كتشوفوا دابا القطر غلا، غنحسب ليه 8 دقائق ونطفي عليه. من بعد ما داز 8 دقائق ديال اللي خليته تغلى، القطر ديالنا طاب كي كتشوفوا، ولا اللون ديالو قريب للذهبي. هذاك الطرونج ديال الحامض شويه ولاو صفيفرين، وحتى الكتيفه ديالو كي كتشوفوه قاد. دابا غنخليه يبرد حتى طيب البسبوسه ديالنا ونسقيوه بها. غندرتو في هذا الاناء باش يبرد. وبالنسبه للاحتفاظ يمكن لكم تحتفظوا به في الثلاجه مده شهر 15 يوم، كاع شهر، الواحد على حساب. هذا يمكن لكم تسقيو به البسبوسه، تسقيو به هذا كنافه، اي حاجه كتبغي السقوه. هذا زوين، سيرو، هو عباره على سيرو كيجي رائع. وكي كتشوفوا البسبوسه ديالنا خرجناها طابت، المنظر ديالها كيجي كيحمق صراحه بلا اضافات. دابا غادي ندوزو باش نسقيوها بالقطر اللي درنا. كي كتشوفوا نسقيوها بهذا الشكل. نشوفوا نسقيوها مزيان. اصلا انا نقصت من مكثرتش السكر ليه لداخل وصافي. نديرو في هذا الجوانب دابا شي رائعه صراحه. كتلاحظوا معايا زينتها بالكوك اللي كنتوفر عندي. اصلا هي مصيبه بالكوك. يمكن لكم تزينوها بالبيستاش، لوز افيلي محمرين، داك رقائق لوز افيلي محمر، وكيبقى تزين على حساب الكانه ولا حساب المتوفر عندكم في الكوزينه. انا اكتفيت غير بالكوك. كتشوفوا انا قطعت مع هذا الموصو. كتشوفوا الكريمه كي كتجي زوينه. كي كتشوفوا الكريمه كتجي غزاله، كتجي سايحه في الجناب، فهمتوني، الجناب، وكتجي محمره وكتجي غزاله ورطبه كتذوب في الفم صراحه غزاله. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم وينال الاعجاب ديالكم وبالصحه والراحه. وان شاء الله الا عجبكم الفيديو، عجبتكم الوصفه، نتمنى تجربوها وتضغطوا على زر اعجاب. ومرحبا بكم عندي في القناه.